Yo واش الدراري، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. معكم معاذ، مرحبا بكم في فيديو جديد. صعب صعب تعرف شنو عندي في القن. في الفيديو غادي نتعلموا كيفاش يكون عندنا فيديو واجد ومسجل، كيفاش نرفعوه ك stream، يعني بنادم كيتفرج فينا سواء في كيك، انستغرام، فيسبوك، يوتيوب، يعني كيتعرض للناس انه live، كيكون فيديو مسجل من قبل وحنا كنرفعوه ك stream. الا كنتي مهتم بهذا الفيديو ما تنساش تخلي معاهم شي like، شي commentaire، شارك في القناة. والى ندخل في التفاصيل، كما كتشوفوا هذا هو الموقع اللي سميتو Restream اللي كنا شرحناه قبل، كنا شرحنا كيفاش دير stream به على اكثر من منصة. يعني هذا الموقع كيقدم لك ميزة انك تقدر تستريمي على بزاف ديال المنصات، مثلا كيك وفيسبوك ويوتيوب في نفس الوقت. الا كنتي ماشي هذا الفيديو غنخلي اللي غطلع لك هنايا. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غنشرحوا كيفاش تقدر فيديو مسجل عندك من قبل تقدر ديرو ك stream. بلا ما نطولوا في المقدمة الى ندخل في التفاصيل. واول حاجة كنتسجلوا في الموقع عن طريق جوجل، نختاروا الحساب ديالنا. كيف ما كتشوفوا هذه هي الواجهة ديال الموقع. حنايا اللي كتهمنا هاد video storage، وباش تعرفوا حنايا في الخطة المجانية عاطيك واحد ال limite اللي هو 250 ميجا بايت، وعندك ربع ساعة وثلاثة ديال ال videos. ملي كتبغي ترفع الفيديو ديالك على هذا الموقع، يا اما ترفع ثلاثة ديال ال videos ما يكونوش فايتين ربع ساعة، يعني المجموع ديال ال videos ما يفوتوش ربع ساعة او لا ما يفوتوش 250 ميجا. الا مازال كان عندك شي فيديو فيه 250 ميجا، ملي غترفعو يقول لك صافي غترفع اي واحد، ما ترفعش ثلاثة. او الا كان عندك فيديو فيه ربع ساعة غترفعو يقول لك صافي، يعني صافي فوتي ال limite اللي هو ربع ساعة. كيف ما كتشوفوا معنا هذا الشريط هذا هو اللي كيعطيك شحال باقي لك في ال limite. هنايا عطيناك stockage، هنا كيقول لك 100%، يعني خاوية 100%. ملي كترفع الفيديو ديالك هنا كيعطيك شحال باقي لك. الا رفعتي في فيديو واحد فيه 250 ميجا، فيديو واحد غيكمل لك هذه كاملة، او الا كانت فيه ربع ساعة فيديو واحد يكمل لك هذه كاملة. المهم تينا مجموع ديال ال videos ما يكونش فيه تيني اما 250 ميجا او ربع ساعة. الا بغيتي تابلودي ثلاثة ديال ال videos خصهم يكونوا طايحين ربع ساعة و 250 ميجا. والموقع كيعطيك بزاف ديال الخطط، بطبيعة الحال كيكونوا مدفوعين، كتكيف upgrade من هنا. كيف ما كتشوف ملي كتجي كتختار هنا شنو plan بغيتي، كيعطيوك شهرين فابور في الخطة السنوية. اما الخطة الشهرية راه كتخلص عاد. كل plan هنايا فيه الثمن ديالو وفيه حتى ال limite اللي فيه. مثلا هنايا كيعطيك 5 ديال ال videos، وهنايا نص ساعة و 100 و 500 ميجا بايت، وهنايا 10 videos ساعة و2 جيجات. ممكن كتشوف plan اللي خصك وكتدفع. هنا بطبيعة الحال عيش الشرح، انا ما استعملش الموقع، غنشرح غير الخطة المجانية. كنت كيف upload video من هنا وكنشوفوا شي فيديو بغينا. مثلا كيما كتشوفوا هذا الشريط هذا زادت فيه واحد الشرطة من هنا، وكيقول لك هنايا باقي لك 66%. كيف ما كتشوفوا دابا ملي كنابلودي الفيديو من هنايا كنمشيو ل home، كتجي new stream من هنايا حتى هي، موراها كنتكيو video or playlist وكنعملو فيديو. هنايا كيظهر لنا الفيديو اللي ابلودينا قبيلاتي، كنتكيو فيه وكنتكيو في ال next. هنا كتختار ال title وهنا ال description ديال الفيديو، وهنا كتختار la date ديال البث، يعني فوقاش بغيتي البث مباشر، واش دابا غدا. المهم كتختار الوقت اللي بغيتي وكتختار شمن ساعة. وهنايا عندك الميزة ديال ال loop، يعني فيديو يتقادى ويتعاود. هنايا عاطينا ان شاء الله 10 ديال المرات تقدر تعاودو، ولكن انت تابغريدي الموقع، يعني تشري الموقع تشري شي خطه عاد كيمكن تعمل هذا ال loop هذا. وهنايا عندك مثلا ملي كتبغي تطلق live في يوتيوب، الا حيدتيها تطلق مباشرة، يعني ملي يوصل داك الوقت يتطلق ال live direct. ملي كتفعل هاد اللعيبة هادي كيطلع له ال thumbnail ديال الفيديو اللي هو ديال البث المباشر، كيطلع ال thumbnail، ولكن ملي كيتكي ما كيلقاش البث، يعني كيوقع غير باللي في هاد التاريخ هذا غيتطلق البث، فهمتيني؟ يعني بنادم كيلقى واحد ال bouton سميتو ارسال اشعار، يعني ملي كيتكي فيه ملي يوصل داك الوقت غيوصل له اشعار، ملي غيتكي غيلقى البث مطلق. وهنايا عندك داك ال thumbnail، يعني بنادم ملي غتطلق live غيجبر هاد ال thumbnail هادي باش يقدر يسكي في ال live. بطبيعة الحال راه ال thumbnail هادي راه ما غتجي حتى مشاهدة، كتجي replace من هنايا وكدير ال thumbnail اللي بغيت. كنختاروا مثلا شي عنوان بحال هكا نتكي في next. من موراها هنايا كيقول لك فين بغيتي تطلق هاد ال live هذا، يا اما في يوتيوب اولا في كيك اولا في فيسبوك. هنايا فيسبوك وتويتش ما مكونيكتين شي، ملي كتكون مكونيكتي شي منصة كيطلع هنايا هاد ال switch هذا. يعني دابا انا مثلا بغيت نطلق ال live غير في يوتيوب، اولا بغيت كيف كيك كتاكتيفيها. هنا مثلا هذا نعدلو على يوتيوب. من موراها هنايا عاوتاني كيأكدوا عليك على la date، كتختار مثلا la date ديالك. من موراها كتكي هنايا في create event. كيف ما كتشوفوا دابا الا دخلتي لليوتيوب عاد تلقى بلي مكري واحد ال event. كيف ما كتشوفوا معنا ها هو الفيديو live بالعنوان اللي حطينا، وكيف ما كتشوفوا كيكون سلس، يعني ما كيحتاجش من ال connexion، وخط فيه PC كيبقى خدام، حيتاش انت راه في موقع، الموقع هو اللي مكلف بال live، يعني واخا في PC وخاص له كلشي وصافي.